الشوط الثاني شكله احلى، شكله اجمل. الشوط الاول يعني كان ميت اكلينيكيا. لا يا همام، لا يابا، ارفع راسك، انت عراقي. لا يا همام، لا يا همام، انت حاولت تبعد الكرة ما ابعدتها، ليش هذا الانهيار؟ ارفع راسك، انت عراقي. انا طير على الجبال وبالبواد وبالقصب، وروحي تسري بماي دجلة من الشمال، وانزلت بشط العرب، انزلت بشط العرب، وايدي توصل للنخيل، تجيب برحي وتجيب رطب. هذا هو العراقي. معليش يا همام، لا لا، ما نبغي نشوفه. لا لا يا نور صبري، اهدأ، والله كان غافل، معلش معلش، ومن حقه بعد ياخذ الكورة ويقاتل حتى الثواني الأخيرة. كرة ملعوبة، لقطة الختام، الختام عماني، عماني، الله، عدت، عدت إلى ضربة ركنية. ما الذي يحدث في اللحظات الأخيرة من عمر المباراة؟ ما الذي يحدث في اللحظات الأخيرة؟ نور صبري يقول يا أبا يا عماني ما انتهت، يا أبا العراقي ما سلمها، خلصها في المرتين، في المرتين.